اليوم فترة عندي صاحبتي وكتعجبها هاد التحلية بزاف، فقلت نديرها ليها تحلية بالبسكويت وبالطبقه الثانية بالشوكولا، كتجي لذيذة وساهله ودغيا كتوجد. وشوفوا ليا la texture ديالها كيفاش دايرة. اول حاجة غادي ناخذ flan عادي جوج باكيات، نزيدو عليهم شوية الحليب ونطربوه حتى يذوب، ونزيدو ايطرو الحليب نخليوه يفيض على هذا الشكل. نزيدو عليه البسكوي، انا هنا اكتفيت غير بالبسكوي ما درتش السكر، ممكن نتوما تزيدوا السكر على حسب الذوق ديالكم. كنطربوه على هذا الشكل وكنجيبوا les verrines كنعمروهم ونخليوهم يبردوا تماما، وندوزو نحضروا الطبقة الثانية. كناخذوا flan ديال الكراميل، معلقه ديال الكاكاو المر، جوج كيسان الماء، ونديروهم فوق نار حتى كيفيضوا بحال الشكل ديال ال flan العادي، ونزوقوا الكيسان بالبسكوي طبقه اختيارية، وكنزيدوا هذيك الطبقة الثانية بمعلقه هكا باش ما تخسرش لينا، ونخليوهم حتى يبردوا ندخلوهم الثلاجة ونقدموهم بالصحة والراحة. الا وصلتوا حتى لهنا ما تنساوش ليا like الفيديو وتسناوني في الوصفة próxima.